Alhamdulillah, bismillah, tutoriel جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهذا التوتوريال غادي نشوفو بإذن الله لا فيكتوريزاسيون دون ايماج. غادي نطلقو اون ايماج ريال باش نوصلو لو ريزولتا فينال اللي عندنا في وسط الستراتور. فغادي نبداو بإذن الله ايتاب باغ ايتاب. أول شيء فيشي نوفو، لي بارامتر غادي نخليهم باغ ديفو لا تاي A4 ومن بعد اوكي في هذا المكان. بالنسبة لو بلان دو ترافاي غادي نفضل ماسكيه افيشاج ومن بعد masquer les plans de travail, réduire. وهنا عندي l'image في البيرو اللي نطلب منكم فقط تيليشارجوها من السيت dialectuto.com. كونترول بلس هنا باش نزومي l'image. لا بروميير ايتاب في التوتوريال غتكون على اساس نحتفظوا فقط بليماج ديال الطوموبيل وناليمينيو هاد لا زون اللي عندنا هنايا. باش نوصلوا لهاد النتيجه غادي نديرو دوز ايتاب. لا بروميير ايتاب غتكون ديتوراج ولا دوزيام ايتاب غتكون لو ماسك ديكريتاج. فغادي نبداو هاد الاشياء. أول شيء بالنسبة لي غادي نافيشي لي كالك فناتر كالك وكذلك غادي نافيشي لا باليت نيونسيي. هنا سي بون. غادي ننزل لوتي بلوم. لا كولور دو فون غادي نجي لهنا لا كولور دو فون من الأحسن تكون سون كولور. وبالنسبة لا كولور دو كونتور غادي ننزل لا كولور روج هنايا. ملاحظة ماشي مهمة لا كولور، غادي نحتاجو غير باش نديرو لو كونتور. وغادي نشرح علاش ماشي مهمة هاد لا كولور مي غادي ندخلو لا بارتي ديال لو ماسك ديكريتاج. كونترول بلس وندير لو ديتوراج ندير ليماج. فغادي نبدا مع هاد لا زون اللي عندي هنايا بحال هكا. غادي نحاول نسرع شويه في ليماج في الديتوراج. درت اون ايرور لو كلافي غادي نرجع. une remarque في هاد لابارتي اللي كاينه هنايا ديال لو بنو. فهنا ما ندخلش لداخل، نحبس في هاد المكان بحال هكا. ما ندخلش في هاد لا زون، لا نجي غير في هاد لو بنو هنايا واحد. كذلك ما ندخلش في هاد لو بنو، غادي نحتاجو هاد لومبر، يعني ناخد شويه من لومبر بحال هكا هنايا بحال هكا. ونجي لهنايا ونكمل هاد الشيء بحال هكا. فهنايا سي بون. هنا علاش قلت قبيلات ماشي مهمه لا كولور دو كونتور، حقاش غادي نخدمو بلو ماسك ديكريتاج. لاحظوا الريزولتا عندنا كالك 1 شنو في وسط منو لو تراسي هو اللي صوبنا حاليا، وفي وسط منو فيشي اللي هي ديال ليماج. فنسيليكسيوني كالك 1 وعندنا لو بوطون في هذا المكان لانفو بول انولي او كريي انولي لو ماسك ديكريتاج. كليك شنو تيوقع؟ تي اليميني كاع دوك الاشياء اللي خارج لو كونتور اللي عندنا هنايا. اوتوماتيكمون شنو عطاه لو ماسك. لا بغيت نرجع هذيك ليماج كما كانت نسيليكسيوني كالكان ونعاود نكليكي على لو بوطون كريي لو ماسك ديكريتاج، هي تدير دوبل رول. فغادي نرجعو بحال هكا هنايا سي بون. كليك في هاد لو بوطون باش دير لا سيليكسيون كاع لو كونتوني ديال كالكان ومن بعد ندير اون بتيت روتاسيون بحال هكا ديال ليماج. فهنايا سي بون وصلت هاد النتيجه. اون فوا وصلت هاد الاشياء غنديرو لا فيكتوريزاسيون. باش نسيليكسيوني ليماج كليك في وسط ليماج ولا كليك في هاد لو بوطون باش يسيليكسيونيها ومن بعد ندير لو بوطون فيكتوريزاسيون دو ليماج. اون ريمارك ما نكليكيش في وسط منه، بالعاني غادي ندير ليغور. شنو تيوقع؟ تيعطيني ديريكتومون لو نوار اي لو بلون اديسيون انولي. فنكليكي في هاد لو سيبور وعندي هنا بليزيور اوبسيون دو فيكتوريزاسيون. بالنسبه لينا غادي ناخدو 6 كولور بحال هكا. هنا لابد خاصني نتسنى واحد شويه. فهنا سي بون الالستراتور تاع لا فيكتوريزاسيون دو ليماج. كونترول بلس والريزولتا تيكون بحال هكا. دائما سيليكسيوني ونكليكي على بوطون ديكومبوزي.
غير باش يعطيني من بعد هاد لوبسيون اللي سميتها redéfinir les couleurs de l'illustration. وهاد لوبسيون تتشبه لوبسيون ديال تانت اي ساتوراسيون ديال فوتوشوب. كونترول موان غادي ندفع هذا غير واحد شويه بحال هكا ونكليك على هاد لو بوطون غير بحال هكا. فهاد لاباليت لاحظوا هنا شنو عندي مكتوب couleur actuelle 6. علاش؟ حقاش من درنا لا فيكتوريزاسيون طلبنا منه 6 كولور، فكذلك عطانا هنايا 6 كولور. سوبوزون درنا 16 يعطينا 16 في هاد لابارتي. كيفاش نخدموا بهاد الاشياء باش نبدلوا لا كولور ديال الفيكول؟ فاول شيء خاصني نديتيكتي لا كولور. مثلا عندي هاد لا كولور هنايا، هاد لو غري اللي كاين في هاد المكان وفي هاد المكان، بغيت نبدل لا كولور ديالها، خاصني نديتيكتي لا بوند ديالها. باش نديتيكتيها كاينه اون لوب بحال ريشيرش. لاحظوا اون فوا ندير كليك هنا ليماج ولات او هاد ديسان ولات ما بقاتش فيزيبل، يعني نقصت في لوباسيتي ديالها. اون فوا نكليك على هاد لا كولور تيديتيكتيها إلوستراتور فتتولي بلو سومبر. نفس ليكزومبل بالنسبه لهاد لا كولور بحال هكا الى غير ذلك. فانا بغيت هاد لا كولور، اون فوا لقيت لا كولور اللي بغيت موديفيها يعني هي هادي صحيحه، فتنجي لهنايا اللي عندي تانت ساتوراسيون لومينوزيتي. الا دفعت هاد السيبور بحال هكا تتبان لي لا كولور تتبدل، ولكن ما كاينش ان افي هنايا. علاش؟ حقاش لوبسيون redéfinir les couleurs de l'illustration décoché. فاون فوا نكوشيها شنو تيوقع؟ تيتبدل لا كولور بحال هكا. بالنسبه لي كولور غادي نفضل لا كولور بلو، وتيبقى الاختيار ديالكم تعزلوا اون كولور على حساب لو شوا ديالكم. بالنسبه لي كولور يمكن لكم تخدموا بهاد لي سوبور اللي كاين هنا، او ديريكتومون كليك في هاد لا فينييت وتقلبوا على اون كولور اللي بانت لكم مناسبه. اوكي بحال هكا بانت لي هاد لا كولور مناسبه. كذلك هاد لو غري اللي كاين هنايا غادي نمشي غير لوتي لوب هنايا وتا هو غادي نبدلو لا كولور ديالو. فهاي هنايا غادي نعطي واحد لو بلو، نقلب على ان بلو، ولكن غادي يفضل يكون لاجي بحال هكا خفيف بزاف هنا باش يبان لي الريزولتا. نكوشي redéfinir لي كولور، غادي نقص منه بحال هكا، نزيدو غير واحد شويه بحال هكا 10 مثلا يكون خفيف بزاف ما بينش. هذا كما قلت فقط اختيار، تيبقى الاختيار ديالكم تخدموا بلي كولور اللي بالكم مناسبين. اوكي بهذا الشكل. ومن بعد نجي لهنايا فوصلت النتيجه ديالاش ان عندي هاد الطوموبيل بحال هكا. شنو باقي لي؟ هاد المستطيلات اللي كاينين من الخلف. قبل ما نخدم هاد المستطيلات غادي نجي غير لو كالك 1، غادي نفيروي لو كالك 1 ونكريي ان كالك بحال هكا. لو كالك 1 غادي نفضل نعطي سميت فواتور مثلا بحال هكا، تكون غير سميتو فواتور. كالك 2 غادي يكون في وسط منه هادوك المستطيلات. لوتي عندنا اوتي ريكتونغل اروندي، غادي نرسم ريكتونغل ما يكونش كبير بزاف، غادي نصغر الحجم ديالو غير بحال هكا مناسب. بالنسبه لا كولور دو فون هنا غادي نعطي اي كولور غير بحال هكا سي بون. ولكن غادي ندفع هذا الفوق، نجي لهنا بيبليوتيك دو كولور ولا كيما كتبين المنيو بيبليوتيك دو نيونس. كاين دي ديغرادي بار ديفو فوس إلوستراتور، هنايا ديغرادي ومن بعد او في هذا المكان. بالنسبه هنايا لا بيبليوتيك ديال ديغرادي ديال او غادي نخدم بهاد الديغرادي اللي سميتو او 5. كليك وهنايا سي بون بهذا الشكل. نقص شويه لوباسيتي نعطيه مثلا 60 ونجي لهنايا وفقط ندوبليكي هذا الت بلو كلافيي. وهنا نتوما تقلبوا مثلا على اون فورم اللي بانت لكم مناسبه، يعني تيبقى لو شوا ديالكم ديروا مجموعه ديال لي ريكتونغل اللي بغيتو. فانا غادي نديرهم بحال هكا، ندفعهم واحد شويه، واحد طالع واحد هابط. هذا مثلا نعطيو من روتاسيون هكا، هنا كذلك. فهنا سي بون. شو باقي؟ غادي نزيد واحد هنايا بحال هكا، ندير كونترول موان واحد بهذا الشكل تكون فيه بحال هاد سيناتور بحال هكا. فغير هذا هات ندوبليكيه نصغر الحجم ديالو ومن بعد نجبدو غير بحال هكا يكون بهذا الشكل. هذا نهبطو هنايا هكا يجيوش مزاحمين بزاف. فهنا سي بون. قبل غادي نجي هادي
ندير لها روتاسيون مازال واحد شويه بحال هكا بانت لي مزيانه. نعاود نفيغوليها بهذا الشكل لو كالك 2. وغير في هذا غادي نكتب مثلا دياليكت توتو. تيبقى الاختيار ديالكم تكتبوا اي شيء خاص بكم دياليكت توتو بوان كوم. فبحال هكا الت شيفت نكبر الحجم ديالها. بالنسبه للكاركتير غادي نفضل نعطيها لو تيب كريستوفر هانت بهذا الشكل، ومن بعد نجيبها في هذا المكان. كما قلت بالنسبه لهذا المكان تيبقى الاختيار ديالكم تكتبوا اي شيء، يعني الاسم ديالكم ولا شي حاجه خاصه بكم. بالنسبه ليا غادي نكتب غير دياليكت توتو بوان كوم. كونترول موان كونترول موان. وهنا عندي تابولاسيون. اون ريمارك تابولاسيون تتكاشي لي باليت، تابولاسيون تتافيشي لي باليت. تابولاسيون كونترول بلس افيشي لا باليت كالك. نفيروي بحال هكا غير باش ما يبقاوش لي كونتور دو سيليكسيون. وهنايا عندي الريزولتا فينال ديال التوتوريال.